السلام عليكم ورحمة الله. معاكم جمال فرج، والنهاردة هنتكلم عن ضيف جديد على عالم وكلاء الذكاء الاصطناعي الايجنتس. لكن الضيف المرة دي ضيف مميز جدا، لأن تم إصداره من شركة ديب سيك. ديب سيك طبعا شركة معروفة بالتقنيات الثورية اللي بتعملها في عالم الذكاء الاصطناعي، ومن كام يوم أطلقت ايجنت أو وكيل ذكاء اصطناعي لكن بشكل مختلف هيغير مفاهيم وكلاء الذكاء الاصطناعي. فهل ديب سيك أفضل من هيرمز وكلود كود والايجنتس اللي احنا تعودنا نشتغل بيهم؟ ده اللي هنعرفه في حلقة النهاردة، وهنعرف كمان ازاي نعمل له سيت اب. فما تنساش تعمل لايك وشير وسبسكرايب وتعمل منشن لاصحابك المهتمين بالذكاء الاصطناعي، ويلا بينا نبدأ. في أقل من 5 أيام بالظبط ديب سيك هيرنس قدر إن هو يحقق أكتر من 163 ألف ستار على الجيت هاب، وده يدل على مدى شعبية ديب سيك وثقة الناس فيها. وهنا إحنا بنتعامل مع ايجنت أو وكيل ذكاء اصطناعي بمفهوم مختلف تماما، لأن ديب سيك زي ما هي بتوضح في صفحتها بتقول إن الوكيل بتاعها عبارة عن مجموعة من البلجنز تقدر إن أنت تكيفها بالشكل اللي أنت عايزه، مش زي هيرمز ولا كودكس ولا كلود اللي بيفرضوا عليك واجهة معينة وشكل معين علشان تبدأ تتعامل مع وكيل الذكاء الاصطناعي بتاعك. لا، هنا كل حاجة عبارة عن بلجن. تخيل الموضوع كده زي عربية، انت مثلا مش محتاج فوانيس عربية فممكن تقفل البلجن ده، مش محتاج فتحة سقف فممكن تقفل البلجن ده، محتاج مثلا سماعات قوية في العربية بتاعتك فممكن تضيف البلجن ده، وهكذا. فعن طريق مجموعة البلجنز دي انت بتبدأ تعمل شكل الايجنت بتاعك كأنك بالظبط بتشكله بالطريقة اللي تناسب شغلك والطريقة اللي تناسب مفهومك عن وكلاء الذكاء الاصطناعي. والموضوع بيوضح هنا بشكل اكبر. انت عندك هنا داشبورد، والداشبورد دي بتقدر ان انت تشوف فيها كل فيتشر وكل اوبشن في ديب سيك هارنس، وتقدر ان انت تفتحه او تقفله زي ما انت عايز. ومن المميزات اللي عجباني انا بشكل شخصي هي ان انت شايف كل حاجة. لما بنيجي نتعامل مع حاجة زي هيرمز او كلود كود فانت بتكتب الريكوست او الطلب بتاعك او المهمة بتاعتك وهو بيبدأ يشتغل وبتشوف النتيجة على طول، وده في حد ذاته شيء كويس. لكن أحيانا بيحصل إن أنت عايز تحسن فيتشر معينة لكن أنت مش شايف الكلام ده فين. الايجنتس شغالة لوحدها في الباك إند وأنت مش شايف الحاجات دي بتحصل فين بالظبط. وخلينا نبدأ على طول في طريقة السيت اب ونعرف الفيتشرز واحنا شغالين. الموضوع بمنتهى البساطة إن أنت هتاخد الكود ده كوبي وهتفتح سي ام دي بالشكل ده، وهتضغط كليك يمين علشان تاخد الكود من الكوبي تعمل له بيست هنا. وخلاص كده انت بتبدأ تعمل سيت اب للديب سيك، فهو بيقول لك اوكي تو بروسيد، بتقول له يس وبتكمل. وبعد ما خلص سيت اب المفروض ان هو بيديني رابط هوست محلي. لو عملت كنترول وضغطت على الرابط ده المفروض ان هو بيفتح لي الانترفيس بتاع ديب سيك هارنس. خلي بالك ان احنا لسه في فيرجن ريليس كانديديت، يعني توقع ابديتس كتير تحصل، توقع مشاكل كتير ممكن تحصل، وطبعا فيتشرز جديدة ممكن ان احنا نشتغل بيها. حتى هو بيقول الكلام ده في الرسالة ان احنا لسه في مرحلة التستنج، ده مش المنتج النهائي او ده مش البرنامج النهائي. فلو ضغطنا كونتينيو هنروح على مرحلة الاي بي اي كي، وهنا بيقول لك ان انت المفروض تدخل الاي بي اي تبع ديب سيك. لو انت مش عايز تسطب تبع ديب سيك قول له configure later. وكده احنا وصلنا للانترفيس. طيب دلوقتي انا ازاي اشغل الديب سيك هارنس؟ لازم طبعا تكون متواصل مع ال ام. ال ام ده هو العقل او المدبر لكل حاجة. دي كده مجرد واجهة وبيبقى فيها شوية تنظيم، لكن ما وراء الكواليس في ال ام هو اللي هيرد عليك وهو اللي هيعمل التاسكات والكلام ده كله. لو دخلنا على السيتنجز هنلاقي في تاب اسمه موديل، والموديل هنا ممكن نضيف زي ما قلنا الديب سيك، لكن في بروفايدرز تانيين انا ممكن اضيفهم. ممكن اضيف مثلا حاجه تبع امازون، ممكن اضيف انثروبيك وموديلات كلود كود، ممكن اضيف سيرابراس، وسيرابراس بيدي مجموعه من التوكنز المجانيه، ممكن اضيف جوجل كروك. يعني عندنا حاجات كتيرة جدا ممكن نضيفها. طبعا الأشهر أوبن راوتر، وأوبن راوتر بيوفر مجموعة كبيرة جدا من الموديلات المجانية. عندنا كمان الجنرال، والجنرال فيه ستاندرد مود، ده المود اللي بيشتغل كأنه بالظبط شات. وعندي بقى كرييتور مود اللي بيشغل أكتر من ايجنت مع بعض علشان يوصل بيك لأقصى كفاءة ممكنة. وهنا عندنا البرميشن، ممكن أديله فول أكسس عشان يبقى عنده تحكم كامل في الجهاز وملفاته.
work space write هيشتغل في البيئة بس اللي انت محددها له، وread only يبقى برضه مجرد شات بيقدر ان هو يقرا الملفات لكن ما يقدرش ان هو يعدل عليها او يغيرها. وكمان عندي في اللانجوج لحد دلوقتي متاح الانجليزي والصيني بس، وطبعا الابيرنس ممكن اخليه دارك، ممكن اخليه لايت. ونروح على البلجنز اللي هي المفروض المين كور او العمود الفقري الاساسي لكل البرنامج بتاع ديب سيك هارنس. عندي الشيل اللي هو بيخليه يكتب فيه الكوماند لاين ده، عندي ايجنت لوب علشان لو في مهمة متكررة بيعملها، وعندي الويب سيرش ده بيسمح له ان هو يدخل على الانترنت بس لازم برضو يكون عندك اي بي اي كي. وعندنا هنا حاجة اسمها بلجن ليست. بلجن ليست دي فيها مجموعة كبيرة جدا من البلجنز اللي تقدر تساعدك في الشغل بتاعك. واخر حاجة هنا عندي حاجة اسمها ايجنت بريزيتس، لكن كمان بجانب البريزيتس اللي موجودة انا ممكن اعمل بريزيت خاصة بيا اقدر ان انا اشرح له فيها انا عايز ايه بالظبط وايه هي طريقة الشغل اللي هنشتغل بيها. وأفضل طريقة علشان نشغل بيها الديب سيك هارنس بشكل مجاني مؤقتا طبعا، لأن المجاني طبعا بيديك ليميتد كريدت مش بيديك كريدت كده على طول. فأنت لو عايز تجرب بتقول له هنا جيت اي بي اي كي لما بتدخل على اوبن راوتر، وهبدأ أعمل نيو كي أسميه مثلا ديب سيك هارنس، أقول له كرييت وهاخد الكود كوبي وأرجع تاني على ديب سيك هارنس وهختار موديلز، ومن موديلز هختار اوبن راوتر وهديله الاي بي اي كي واقول له ابلاي ونجرب نشوف الموضوع شغال ولا لا. هنا بيقول لي تشوز ورك سبيس، فانت ممكن تقول له اد ورك سبيس، ده المكان اللي هيشتغل فيه الديب سيك. هي بيقول لي اديني ورك سبيس علشان اقدر اشتغل فيها، فانا هعمل له فولدر كده علشان نجرب فيه، وهقول له الفولدر ده اسمه ديب سيك هارنس، ده المكان اللي هو هيشتغل فيه علشان ما يخرجش براه. وممكن ان هو مثلا يبوظ فيه ملفات السيستم او يبدأ ان هو يغير فيه اي ملفات موجودة عندك، فانت بتحدده جوه فولدر محدد. انا عملت الفولدر ده اسمه ديب سي هارنس، لكن انت ممكن تقول له اد ورك سبيس بالشكل ده وتختار المكان اللي انت عايز ديب سيك يشتغل منه. فهنختار من هنا ديب سيك هارنس، وهنا بيقول لي سيلكت موديل، ايه الموديل اللي انت عايز تختاره. فعندي هنا مجموعة من الموديلات اللي تبع اوبن راوتر، والمفروض ان احنا نختار واحد من الموديلات المجانية. هنرجع تاني على اوبن راوتر ونشوف مجموعة الموديلات الفري اللي هو بيقدمها عن طريق ان انا بقول له discover models. وهنا المفروض ان هو بيوريني كل الموديلز واستخداماتها واسعارها والكلام ده كله. انا هنزل هنا وهقول له view all models وهختار free. فعندي مجموعة من الموديلات الفري كتيرة جدا، ممكن اختار مثلا الموديل ده وارجع تاني على الديب سيك، والمفروض ان انا هختار نومترون تبع شركة انفيديا النسخة الفري وهقول له باي. فكده المفروض ان هو شغال معايا ما فيهوش اي مشكلة. تقدر ان انت تختار اي عدد من الموديلات الفري، لكن زي ما قلنا اعرف ان الموضوع هيبقى محدود معاك وساعتها يحصل اوتج، يعني ممكن الموديل ما يردش عليك في بعض الاحيان على حسب استخدامك. الفري مش معناه ان هو فري طول العمر او باستخدامات غير محدودة. طبعا في وقت من الاوقات لما شغلك هيكون معتمد عليه هتضطر ان انت تشحن كريدت، وطبعا اسعار اوبن راوتر رخيصة جدا. لكن برضو لو مش حابب تدفع وعندك الاوبشن ان انت تشغل علامة على جهازك، فتابع معايا لاخر الفيديو علشان هوريلك طريقة مجانية تماما تقدر تشغل الديب سيك مع علامة على جهازك بشكل مجاني وغير محدود نهائيا. وخلينا نختبره في مهمة حقيقية. لو جيت مثلا قلت له create a simple to do app using Flask، وهنا هو بيقول لي انا خلاص عملت التو دو اب، والكلام ده تم فعليا في خطوة واحدة، انا ما اتكلمتش معاه كتير. وطبعا هي التاسك نفسها بسيطة، فبيقول لي ادخل هنا علشان تبدأ تشوف التو دو اب بتاعتك. ودي كانت النتيجة. فهقول له مثلا create Facebook posts، يعني دي طبعا أداة سيمبل جدا، لكن احنا بنتست هل الموضوع شغال ولا لا. فهو شغال تمام ما فيهوش أي مشكلة. والأوبشن المهم اللي أنا اتكلمت عليه في أول الفيديو هو التراجكتوري، والتراجكتوري هنا بيقول لك كل حاجة اتعملت في البروجكت ده بحيث إن أنت يبقى عندك زي مراقبة كاملة أو أوفر فيو كامل على البروجكت بتاعك. ودي بالنسبة لي حاجة مهمة جدا علشان أعرف الذكاء الاصطناعي اللي قدامي بيفكر إزاي وبيعمل إيه،
وهنا كل الخطوات اللي تم عملها ممكن بشكل بسيط إن أنا أختار مجموعة من الخطوات وهيعمل highlight عليها، أو ممكن أختار مثلًا خطوة معينة وأول ما أضغط على الخطوة دي هيجيب لي الsummary والpreview وكل حاجة ليها علاقة بالخطوة اللي اتعملت دي. يعني مثلًا أنا في الأول قُلت له create a simple to do app، ده الuser prompt اللي أنا اديته له. هو هنا رد عليَّ بالكلام ده، وممكن أعمل preview لطريقة تفكيره، هو فكّر في الموضوع إزاي، إيه الخطوات اللي هو عملها، والsource plugin اللي هو راح نده عليها علشان يبدأ يعمل المهمة دي. كل حاجة واضحة قدّامك، تقدر بعد كده تحسّن في طريقة تعاملك مع الagent نتيجة للمعلومات دي. وطبعًا لمّا بتكون شغّال في مهمات كبيرة وعايز تعمل save للمحادثة دي بكل الthinking والتفكير اللي حصل فيها، فأنت ممكن تقول له من هنا session log وتقول له إن أنا عايز أعمل save للمحادثة دي في شكل zip file، تقدر ترجع له بعد كده أو تستعين بيه في projects تانية، أو عامل setup للDeepSeek على أكتر من جهاز، تقدر إن أنت تغذّيه بالمعلومات دي تاني علشان يقدر إن هو يreplicate أو يعني ياخد نسخة من المحادثة بتاعتك. نرجع تاني لأكتر option أنا باحبه واللي بيميز الDeepSeek على حسب كلامهم، وهو الplugins. أنا ممكن أدخل على الplugin list، وطبعًا أنا عندي هنا أكتر من 160 plugin أقدر أعمل search. يعني مثلًا لو أنا عايز الside bar، المكان اللي موجود على الشمال ده يختفي، المفروض الطبيعي إن أنا لمّا أفتح الplugin دي يبقى في زي button كده يخلّيني أعمل enable وdisable، وده هيحصل، لكن زي ما قُلنا إحنا لسه في الtest version أو الrelease candidate version. لو دخلنا على الرابط ده هنلاقي مجموعة متواضعة من الplugins. طبعًا الموضوع هيزيد مع الوقت، لكن مثلًا ممكن ندخل على حاجة زي open design، وده بديل claude design. نقدر ندخل على plugin زي دي ونعمل سيرة العمل بتاعتنا. في عندي مثلًا حاجة اسمها AI coding agent، كل دي plugins أقدر إن أنا أضيفها على الDeepSeek، وكل الplugins دي مفتوحة المصدر. أنا متأكد إن بعد ما يبقى في إطلاق رسمي للDeepSeek harness هيبقى في مئات الplugins من النوع ده، زي ما حصل مع Hermes وزي ما حصل مع Claude Code قبل كده. مش بس كده، أنا ممكن أعمل الplugin بتاعتي على حسب احتياجاتي وأقول له كمان يضيفها فين في الinterface اللي موجودة هنا. يعني مثلًا لو جيت وقُلت له create a latest news plugin related to AI news، وكمان هاقول له يضيفها فين place it at the bottom left of the interface. طيب دلوقتي زي ما قُلت لك حصل اللي هو موضوع الrate limit، لإن أنت برضه محدود بمجموعة من الtoken وبتتجدد على حسب سياسة open router. فهنا هو فعلًا الrate limit حصل، فده كويس جدًا علشان أورّي لك الطريقة التانية اللي هتحصل بيها على unlimited tokens، لإن أنت هتشتغل على موديل محلي على جهازك. هندخل على الsetting، وطبعًا لازم تكون عامل setup لأولامة. أولامة الsetup بتاعه سهل وبسيط جدًا، ما فيهوش أي حاجة، وكنت شرحته قبل كده وفي فيديوهات كتير بتشرح الموضوع ده. هندخل على setting، ومن setting هندخل على model وهنقول له add custom provider، وفي add custom provider هنقول له هنا الdisplay name، إيه اسم الخدمة اللي إحنا عايزين ندخل عليها. فطبعًا هاقول له أولامة، ومن أولامة هاقول له HTTP، وهادّي له الport 11434 V1. تمام كده، وهاقول له OpenAI completion، دي معناها إن أنا عايز التوصيلة دي تبقى متوافقة مع بروتوكول OpenAI. ومن هنا هاقول له fetch available models، ودي الmodels اللي موجودة عندي. فأنا مثلًا ممكن أختار Qwen 3.6 وأسيب برضه Gemma 4 وهاشيل الباقي، وهاقول له add selected، وهنا برضه هاقول له Ollama. وخلاص كده أنا المفروض أقول له create provider. وما تنساش هنا تكتب برضه أولامة، هي بتتمسح بعد ما بتعمل save، لكن ما تنساش إن أنت تكتبها علشان يشتغل. من غير ما تكتب أولامة هنا مش هيشتغل الربط مع الأولامة، وبعد كده بتعمل save. كده أنا بقى عندي أولامة كأنه واحد من البروفايدر، أقدر إن أنا أختاره من هنا. هنا أولامة هاقول له Qwen 3.6 وهاقول له continue، وهتلاحظ هنا إن هو بيعمل مرحلة الsyncing وشغال.
ممكن إن أنت تفرد الsyncing بالشكل ده لو عايز تشوف هو بيفكّر في إيه بالضبط، ونستنى لحد ما يخلّص. وهنلاحظ فعلًا إن الAI news بقت موجودة على الbottom left. طبعًا هو المكان ده غلط لإن في هنا setting، لكن إحنا فعلًا قدرنا نعمل الplugin دي، وده معنى مهم جدًا رغم إن الtask طبعًا بسيطة، إحنا مش هنعمل حاجة زي دي، لكن المعنى نفسه هو اللي مهم. إن أنت دلوقتي تقدر إن أنت تغيّر في الinterface، تقدر تضيف الplugins اللي أنت عايزها، مش زي Hermes وCloud Code اللي ممكن يكونوا بيفرضوا عليك نوعية plugins معينة. لأ، أنت هنا كل حاجة customizable، تقدر إن أنت تغيّر فيها، تقدر تغيّر في شكل الinterface. دلوقتي علشان نقول كلام بصراحة، هل DeepSeek بحالته الحالية يقدر إن هو يكون بديل لHermes أو Claude Code؟ بصراحة لأ، بس أنا أتوقع إنه في خلال شهر أو أقل، لإن في مجتمع كبير جدًا شغال عليه، هيقدر إن هو يطلّع نسخة قوية جدًا، وتقدر إن هي تستبدل هيرمز أو تستبدل كلود كود، أو على الأقل تتوافق معاهم، لأن هيبقى في options أكيد إن إحنا نستورد work flows من هيرمز أو كلود كود لديب سيك والعكس. وبكده نكون وصلنا لآخر حلقتنا. ما تنساش تعمل لايك وشير وسبسكرايب وتعمل منشن لأصحابك المهتمين بالذكاء الاصطناعي. شكرا والسلام عليكم.